بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مركز الأصيل للطب البديل يحييكم ويقدم لكم وصفة مفيدة جدا، ونحن على أبواب فصل الشتاء. هذه الخلطة لا يستغني عنها الكبير ولا الصغير. كيفية إعداد الشراب لتلك الوصفة: تجهز أول شيء ليمونة في ماء مغلي فوق نار معتدلة لمدة 10 دقائق. طبعا الليمونة تصبح مرنة، جلدها يصبح مرنا. تأتي بهذه الليمونة تخرجها من الماء، ثم تقطعها إلى نصفين وتعصرها بالعصارة كالمعتاد، ثم تصفي ذلك العصير وتضعه في كوب. أضف بعد ذلك ملعقتين من الجليسرين إلى عصير الليمونة وقم بمزجهما جيدا، ثم أضف إليهما العسل حتى يمتلئ الكوب. هذه هي الوصفة. كيفية الاستخدام: الجرعات تعطى على حسب الحالة التي عليها المريض. في حالات نوبات السعال العادية التهاب القصبة الهوائية تؤخذ ملعقة صغيرة مرتين، مرة في قبل النوم ومرة في الصباح. أما إذا كانت النوبات شديدة، سعال شديد، يؤخذ هذا الشراب 5 جرعات كل يوم: جرعة في الصباح بعد النهوض من الفراش مباشرة، ثم ملعقة ثانية قبل الظهر، فثالثة عند العصر، ورابعة قبل العشاء، فخامسة قبل النوم. تخفض الجرعات بعد ذلك على حسب التحسن الحاصل للمريض. هذا الشراب له مميزات، منها أنه ينفع للأطفال وكما أنه ينفع للبالغين، ويغنيك عن بعض الأدوية التي تسبب متاعب للإنسان وتأثيرات على هرمونات الدماغ. والله تعالى الموفق وهو الهادي إلى أقوم سبيل. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.